تفتكري ايه اللي خلى شريف يحس انك محتاجه تيجي؟ انت عملتي عبيطه وانا عملت عبيط، عشان احنا عارفين لما هنفتح موضوع زي ده هنختلف. يقولوا في عاصفه شديده جايه. الراجل قلقان عليك اهو. جاوب بقى، ما سمعتوش كلام من ايه؟ وليه مش من الاول؟ ما كنتش هقول كده. الهرشه السابعه، الليله السابعه بتوقيت السعوديه على MBC دراما وشاهد. رمضان يجمعنا.